وعندنا الثانيين اللي هما لي زوفر سوسيال دو لا سوسيتي، وكيف ما كنعرفوا داك لي زوفر سوسيال سون ديدكتيبل دو لا ليميت دو 2 بور 1000 دو شيفر دافير. عندنا لو شيفر دافير هو 35 مليون 700 ميل درهم. داك 30 داك 35700 الف غنضربها في جوج على 1000. جوج على 1000 غتعطيني 71400، وانا لي دون عطيت 92000. دونك داك الديفيرونس ا ريانتيغري 20600. عندنا نوت دو تيليفون دو موا دو نوفمبر 2020 فيها 2000 درهم ديال تي في ا. كيف ما كتعرفوا بان تي في ا سي اون كريونس اونفير ليتا، دونك داك المونطون ديال 2000 ا ريانتيغري. غندوزو لامبو اي تاكس. عندنا الماجوراسيون دو روتار بور البايمون تارديف، خلصت معطل دون تاكس بروفيسيونيل 600. دونك داك الماجوراسيون كتعتبر كوم بيناليتي et puis non déductible. بما انها non déductible donc à réintégrer داك المونطون ديال الماجوراسيون. عندنا الاكونت بروفيزيونيل دو لامبو دو en 2019 ب 118400. عطينا لاكونت كيف ما كنعرفوا بان لياس عنده داك لو برينسيپ ديال لافونس. دونك بما انه لاكونت est un avance, donc c'est une créance de la classe 3. Donc, les avances constituent des créances envers l'État. Donc, le montant à réintégrer, 18400. Moura غندوزو une dotation d'exploitation. On a l'amortissement d'un véhicule de transport de personnes, voiture, tourisme. Akif le 10 juillet 2020, on a le prix 380 ألف درهم TTC. حنا كنعرفوا بلي ان voiture de tourisme ما خصهاش ديباسي 300 ألف درهم. دونك كاينه لا ليميت فيسكال ديال voiture de tourisme 300 ألف درهم. هما حسبوها دوزوها ب 830 ألف درهم، ولكن كي خصها تكون غير 300 ألف فوا 20% 6 على 12 كتعطينا 30 ألف. داك الديفيرونس ا ريانتيغري. من موراها غندوزو عندنا l'amortissement afférent l'acquisition de 5 micro-ordinateurs pour un prix ديال 240 ألف درهم TTC livré et mis en service le 15 octobre 2020. جاتنا 240 ألف مضروبة في 20% مضروبة في 2.5 على 12. أول حاجة هما حسبوا 240 ألف درهم TTC. حنا كنعرفوا l'amortissement على ماتيريال انفورماتيك غادي يدوز على بيان خصو يكون amortissement sur الأور تاكس. دونك غندوزو المونطون اللي هو أور تاكس 200 ألف في 20%، وغنديو لو موا كامل ماشي غير 2.5. دونك 3 على 12 عطينا 10000. دونك هما ملي حسبوا 240 ألف في 20% في 2.5 حتى هي 10000. دونك هاد المونطون هذا كيخصو يتنقص منه هذا واللي بقى اغيانتيغري، ولكن بالصدفه جا هذا قد هذا. دونك غيان افير في هذه الحاله زيرو. دونك اون فا ريانتيغري زيرو، ما كاين حتى حاجه. دونك ما كاينش واحد لامباكت على الريزولتا فيسكال. من وراها عندنا بروفيزيون pour l'impôt destiné à couvrir une éventualité. ملي كيكون l'impôt pour couvrir une éventualité حنا قلنا لي كونديسيون ديال l'impôt ديال البروفيزيون خصها تكون non éventuelle، خصها تكون probable et non éventuelle. هنايا عندنا واحد une éventualité على TVA، دونك ديك 22000 à réintégrer. من موراها عندنا provision pour créances douteuses constituées forfaitairement يعني non évaluées de manière fiable en raison d'une nécessité de l'activité économique que connaissent certains clients de la société. Donc certains clients كاينش داك l'individualisation، donc داك le montant ديال 62000 و 380 à réintégrer. من وراها عندنا l'intérêt servi au taux de 7% à un actionnaire au titre de ses avances en compte courant à la société consenti pendant 9 mois de l'exercice. Taux de base fixé le ministre des Finances 3,5% اللي هي 180000. باش نفهموا مزيان هذه غادي ننزل لكم هذا الشيما هذا غادي تفهموا فيها اكثر. عندنا هنايا لانتيغي. دابا داك لانتيغي كامل هو ب 7% هو 180000. ملي يكون هو 180000 حنا كنعرفوا بان المهم خصنا نفتشوا على لافونس اللي هو اكس. عندنا لانتيغي كيساوي هذا هو الفورمول ديال لانتيغي لو مونطون فوا لو طو فوا لا دوغي. دابا لانتيغي هو 180000 كيبقى خصنا نعرفوا شنو هو داك لو مونطون اللي حسبنا عليه لانتيغي ديال 7% وكانت 9 موا.
ملي حسبناها نضربو 7% 3.12 غتعطي 0.0525 نقسمو على هذا غتعطينا 2 مليون. هاد المونطون هذا المونطون هذا الا جينا نشوفو اول حاجه الكريتير الاولاني هو سبق فايت عندنا لو طو دانتيغي فايت لو طو ليغال اللي هو 3.5 وعاد جوج سابق داك لافونس اللي عطانا. دونك هذا هو المونطون هذا هو لافونس وهذا هو لانتيغي على ديك لافونس. دونك هذا المونطون هذا فايت لو كابيتال. ملي كيفوتنا لو كابيتال كنعملو ديفيرونس ديالهم وغنضربو في الطو ليغال اللي غيعطينا 1500. دونك غيعطينا 1500. هذه الاولى اغي انتيغري. ثاني حاجه اغي انتيغري هو دونك الا كانت 7% غتعطينا 108000. 3.5% من داك لافونس غتعطينا 54000. دونك كان كيخصها دوز غير 54000 ولكن هما حسبوها 7% دوزو 108000. دونك الفرق ديالهم الديفيرونس عطينا 54000. دونك 54000 نزيدو على 1500 55500 اغي انتيغري. وكاينه هنايا واحد الميثود الثانيه هو انه نشوفو غير الكابيتال اللي ما خصناش نديباسيوه اللي هو 2 مليون نضربوه في لو طو ليغال عطينا 55500. Et par la suite, on a l'intérêt sur un emprunt contracté auprès d'une société affiliée pour l'acquisition d'une immobilisation. Donc, l'objet de l'emprunt est l'acquisition d'une immobilisation. Donc, charge déductible, l'objet est bien déterminé. Il n'y a rien à faire. On a les produits financiers. On a les produits financiers, les dividendes encaissés des filiales marocaines exonérées de l'IS. On a les dividendes des filiales marocaines exonérées de l'IS. دونك اكزونيري اصلا حنا كنعرفوا ان لي ديفيدوند هو اكزونيري ا 100%. هنايا غادي نديستانكو ما بين جوج الحاجات ما بين لامبو ليبيراتوار وما بين لامبو نون ليبيراتوار. لامبو ليبيراتوار هو اللي كيكون ديجا بايي وكيتخلص غير مره واحده. دونك سي با لوجيك كون باي لو دوزيام فوا لامبو. دونك بحال كنخلصو ندوبلي. C'est pour cela qu'il est exonéré. Les dividendes, c'est la répartition des résultats. Le résultat, c'est super dividende ou le dividende. Quand خلص عليهم l'impôt. Donc أنا خلصت عليهم société أخرى l'impôt. أنا ملي غنشبر dividende عاوز نخلص l'impôt. non ما يمكنش. donc هما خلصوه المرة الأولى ما نزيدش انا نخلص مره ثانيه. سي بور سولا هو ديفيدوند اكزونيري ا 100% حيت هو امبو ليبيراتوار. دونك خصنا نعملو غنديدوير نعملو ديدكسيون ديال المونطون 360000 خصنا نخرجوه حيت هو اكزونيري هاد البرودوي. من مورا عندنا لانتيغي دي بون دو كاس نيت دو لا روتوني à la source l'IS de 20%. 67500 retenu par la banque وعندنا 270000. هنا قلنا غنديستانيو جوج الحاجات لامبو ليبيراتوار ولامبو نون ليبيراتوار. لامبو ليبيراتوار قلنا هو اللي كيتخلص اون سول فوا. لامبو نون ليبيراتوار اون باي دو فوا. كنخلصو في البروميير في الديبي وكنخلصو في الفان دو ليكزارسيس. دونك واخا حنا نقولوا ماشي لوجيك ان نخلصو في البروميير وفي لو فان ولكن موراها كنعملو كيكون واحد الكونديسيون هنا كنعملو ريغولاريزاسيون. ديك الريغولاريزاسيون فحال كنانوليو بها الثانيه. المهم هو لو مسيو il va traiter معنا هاد لو بوين ديال لامبو ليبيراتوار اي نون ليبيراتوار par la suite. دونك غنعملو ا ريانتيغري داك لا روتوني ا لا سوم. عندنا لا روتوني ا لا سوم ديس داك 67500 غنعملو لا الريانتيغراسيون ديالها.